عسلامة الناس الكل. اليوم باش نشارك معكم وصفة بنينة وسهلة برشا برشا برشا، اللي هي وصفة خبزة الهواء. نعرفوا للصغيرات الكل حتى الكبار يحبوها. اليوم باش نعطيكم الطريقة الأصلية اللي احنا نعرفوها نتاع خبزة الهواء، بلا شكل الإضافات اللي نعرفوها لخبزة الهواء كيما نعرفوها بالضبط. قبل كنا نستعملوا أمي أنا نتفكرها تعملنا القهوة كافيتير، احنا توا تجي قويه بالقهوه كافتير باش نستعملوا النسكافيه العادي. النسكافيه العادي باش نبداو مع الوصفه. اول حاجه نستحقوا زوز باكوات بسكوي سايده، خليت واحد مسكر انا باش تشوفوا. بسكوي سايده زوز باكوات. باش نستحقوا 3 مغارف قهوه سريعه الذوبان اللي هي النسكافيه. زدت معاها شطير كاس ماء كبير وخلطتهم مع بعضهم كما تشوفوا. الكريمه طيبتها من قبل وخليتها تبرد. راهو الكريمه ما لازمهاش تكون سخونه، لازمها تكون هي دافيه. نطيبوها ونخليوها ترتاح شويه. استعملت الكريمه العاديه اللي هي هذه نتاعنا، الكريمه العاديه نكهه فانيليا ولا نكهه بنان اللي تحبوها. هي تجي كريمه صفراء، ما تاخذوش الكريمه الخضراء ولا شوكولا، لا تجي بالكريمه الصفراء. توا باش نبداو. انا عندي طبق هذا، تنجموا نتوما تستعملوا طبق بلا اكثر وكبير اللي تحبوه. انا باش نستعمل اليوم طبق هذا. شنو باش نعملوا؟ باش ناخذوا الكعيبات نتاعنا نتاع البسكويت ونحطوهم هوني فك اللي حضرناه. قلنا ماء ونسكافيه، ماء وقهوه سريعه الذوبان، ونرصفوهم بالكعيبه بالكعيبه. نكمل نعبي هذوما بحذا بعضهم هكايا. نكمل نعبي الطبقه الاولى ونرجع لكم. توا كما تشوفوا عبيت الطبق نتاعي، حطيت هوني الكعيبات بعد ما غطستهم في الماء والنسكافيه، وهوني قشطه باش الطبق عبيته الكل. شنو باش نعمل؟ باش ناخذ الكريمه نتاعي ونحط كوش صغيره. انا راه مش باش نزيد عليها حتى اضافات. انا شكون يحط كريمه وبنان ولا كريمه وشويه هكا فيكيا لوز وكاكابيه ولا الكل قديروا قدروا. انا مش باش نحط حتى شيء. قلت لكم الوصفه تاع قبل كيما يعملوها، مش باش نحط حتى شيء، جوست باش نحط طبقه خفيفه نتاع كريمه زاده مش كبيره برشا، خفيفه. وباش نحط فوقها كالعاده البسكويت. نجموا مثل ما بين كل طبقه وطبقه نحطوا بنان ولا نحطوا شويه هكا فاكهه ولا نحطوا الغله اللي نحبوا عليها. اما انا باش نعملها الكلاسيكيه نتاعنا اللي هي تكون بسكويت وكريمه هكا، باش نزينها من فوق بشويه لوز. نكمل نعمل لي كوش الاخرين باش نوريكم الساعه كيفاش. نكمل نعمل لي كوش الاخرين ونرجع لكم هكا بالضبط. نكمل كعيبات البسكويت نتاعي ونرجع لكم. توا كيما تشوفوا كملت البسكويت نتاعي الكل، الكريمه نتاعي الكل. توا باش نجيو للتزيين. في التزيين كل قدير وقدر. نجموا البسكويت توا انا زوز باكوات قعدوا لي منهم 3، نجم نهرسهم ولا نرحيهم بالروبو وندرهم من فوق نزين بهم. نجم نزين باللوز بفريبه اللي عندي الجوز، نجم نزين باللي نحب انا. كل قدير وقدره. حتى البسكويت اللي فضلنا هاهو كيما تشوفوا هرستو توا قدامكم، نجم نزين بيه. نحط كوش باهيه من الفوق باش نغطي الكريمه الكل. اللي ما يحبش البسكويت ينجم يزينها باللي عنده كاكاوية لوز، ينجم بيستاش، ينجم يحط حتى من داخل شويه فيكي شويه بنان. نجيب البنان بينا، اما انا حبيت نجرب معاكم الوصفه التقليديه نتاعنا. عندي لهنا شويه كاكاوية ولوز مخلطين باش نحط من الفوق. علاش حطيت
الفيكيا من الفوق على خاطر باش تظهر، سينو باش يغطيها البسكويت. فوالا هذيا توا باش نحطها نخليها تبرد. انا الكريمه الثانيه مازالت سخونه شويه، خليها تبرد. كان تحبوا في ساعه تاكلوها تحطوها في الكونجيلاتور دريجين ربع ساعه ماكسيموم، سينا تقعد في الفريجيدير ليله كامله 4 سوايع 6 سوايع. كي تحسوها بدات تولي تتقص بالسكينه وشاده روحها، وقتها تخرجوها تاكلوا بالشفاء. نجموا تغطيوها باللالو فري، نبسيلو فري هذاك ولا الالومنيوم. فما حتى مشكله ما انا تتبلبز لي، جو بريفير نخليها هكايا، نخلي الكريمه تبرد ونحطها 15 مينوت في الكونجيلاتور، والا ليله كامله ولا 4 اور في الفريجيدير من لوطا. انا بعد كي تحضر لي تو نقص لكم مرسو ونقدمه لكم في طبق التقديم. اقعدوا معنا. توا كيما نشوفوا الخبزه نتاعنا حضرت. انا حطيتها نصف ساعه في الكونجيلاتور باش في ساعه تبرد باش نقصها لكم. توا باش نقصوها مع بعضنا. بسم الله. نجمو نبيتوها ليله كامله تكون كيصحه اكثر من هكا. انا جوست سرعت حطيتها نصف ساعه في الكونجيلاتور باش في ساعه وتخرج لي باش نقدمها لكم في طبق التقديم. قسيتها مع بعضنا، تو قسيناها مع بعضنا. هي لازمها تزيد، نوريه لكم هكا، لازمها تزيد تبرد اكثر باش تجي القوام نتاعها يابس اكثر. اما هكا شوفوا ما شاء الله، نبعد على الضوء، ما شاء الله جاتني الخبزه نتاعي ياسر مزيانه. خليني نذوق ونقول لكم ياسر مزيانه وشبيبه. بسم الله. ياسر بنينه. انا عملت معها سيترونات، ان شاء الله نهبط لكم الوصفه نتاع السيترونات. كيما نشوفوا هذه البقيه نتاعها لازمها تبرد اكثر باش تخرج قالب واحد. هنوريه لكم من داخل ياسر مذخمه. كان تحبوا تقدموها على الذياب زاده تجيب البنان وبالفاكهه من داخل، اما انا عملتها الكلاسيكيه. كان عجبتكم الوصفه ما تنساوش باش تشتركوا في القناه وتدعموني بتشجيعاتكم. دمتم في رعايه الله، الى الوصفه القادمه. بسلامه.